otro barrio. Ali, El Arte. donde hay los discípulos de otro. لا لا دي صورني فيني اسكر الباب وانزل. And then after, like here after, يلا هون سه سش سلم يلا بطل يرجعش ما يمشيش بعيد والله لا مشى مش بعيد انا قلت لك الا على هذا الركايز اللي كانت فيها طربعه كذا الا ما كانوش فيه ما يمشيش
هذه